الأخيرة كثر الحديث عن كلمة التفسير العصري للقرآن. هل معنى هذا أن للقرآن أكثر من تفسير؟ يا سيدي، القرآن كلام الله، وكلام الله صفته، وصفة الكمال في الله لا تتناهى. فلو أن القرآن أعطى كنوزه في عصر محمد صلى الله عليه وسلم لاستقبل بقية القرون بلا عطاء، ويريد الله أن يمتد عطاؤه امتداد دعوته إلى أن تقوم الساعة. ولذلك جاءت الأشياء التي فيه تباعا، كل ما العقل ارتقى نبقى نديله حاجة. ما هو أفضل تفسير؟ لأنه طبعا لا، ما فيش القرآن. لو أن الإنسان يبيح من نفسه أن يفسر القرآن لكنا تركنا القرآن ليفسره من أنزل عليه، وما دام هو